راهم enregistrés. قلت له انا صدقهم في ال live باش تشوف امانتك باللي لحقت. قال لي يا اخي تدي الفايدة تاعك. قلت له bien sûr، باينة ندي الفايدة تاعي. par exemple عفسه نشريها ب 200,000 نبيعها 250 300، سما عندي فايدتي. تسمى الا صدقت باسمو راني بالفايده تاعي. كي نصدق انا à mon nom هذيك صداقتي، OK. راني مولفه نصدق في les lives، ماشي خطره ماشي زوج. كيفاش مديت له الايميل؟ كيفاش دورت التليفون؟ كيفاش مديت له كلش؟ هذا كنت choquée. وال problème مانيش فاهمه، est-ce que صح؟ est-ce que كاينه منها هذا كريم؟ est-ce que كاينه منها هذا؟ وش قال لي كامل عباكم.